بقول لك يا مكان اوديكي بكره الحضانه الصبح. ماشي. ايه ده؟ ايه البوكس ده؟ استنى كده اشوف في ايه. ايه ده فيه فلوس كتير. البوك ده بقى لينا احنا، وهنشتري بالفلوس اللي فيه ده كل اللي احنا بس عايزينه. حرام على فكرة، ممكن ربنا يدخلنا وراه عشان ممكن الفلوس دي يبقى لها صاحب. ايوه بس احنا هنلاقي صاحبها منين؟ معرفش، احنا لازم نلاقي صاحبها دلوقتي يا احمد. ماشي. بقول لك ايه يا حبيبتي، ما لقيتيش بوك صغير كده فيه فلوس؟ لقيت اهو. طب شكرا يا حبيبتي جدا ان انت لقيتيهولي. ماشي العفو، شكرا على ايه؟ خدي يا حبيبتي الفلوس دي على مكافأة ليكي علشان انت حافظتي على البوك وكنت امينه. شكرا يا طارق. العفو يا حبيبتي، سلام. بس يا احمد عطيتها جايزة ازاي عشان حولت ولا حاجاتها؟ فعلا انا دي بتعلمت الدرس، مش هعمل كده تاني.